مساء الخير بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ اللهم صل على محمد وآل محمد. بنات، انتو تعرفون انا صار لي سنة، يمكن فوق السنة، بطلت انشر صوتي وغيرت قناتي، وان شاء الله بحيل الله دا اعمل انه اني راح احذف كل شي بقناتي، تمام؟ هالشي ما حد طلبه مني، هالشي اني سويته. اني كنت مغمضة وهسه فتحت، يعني الله سبحانه وتعالى هداني، مثل ما يقولون إن الله سبحانه وتعالى لطف بي، الله سبحانه وتعالى أخذني بإيده، ماشي؟ مو مثل باقي بعض الملايات، ايش ما جاي لهن الله يسخم وجههن، يعني سبحان الله، هاي تطلع وجهها وتسولف، وهاي ما ادري شو تسوي، وهاي تقرأ ويصورونها. هذا أنا أعتبره كله صخام وجه، يعني الحمد لله ما وصلت لهذا صخام الوجه، أحمد الله وشكره. بصراحة أنا خفت من شفت هيك وحدة تطلع وجهها، وحدة ما أدري شنو، وحدة مسافرة وتنشر وهاي السوالف، أنا خفت، قلت خاف أنا أصير مثلهن، لحقت روحي. فالحمد لله والشكر أنا بعد ما أنشر صوتي، وسويت بالتليجرام مجموعة بيها فقط نساء، ودا أعلمهم ودا أنطي دروس، ونعمة من رب العالمين. بعد ما أبري أي وحدة تطلع صوتي، أنا سويتها بمجموعة بيني وبين البنات، ذمة برقبة كل بنية تطلع صوتي، غير مبرية الذمة. أنا بالنسبة لي طلعت من الموضوع، يبقى بذمة كل وحدة تنشر صوتي. هاي وحدة. شي ثاني، كافي تنمر، عيب. انتم من تشوفون انسان ناجح سبحان الله يصير بيكم هيجي حكة بالجلد. طبعا انا عندي وحدة اثنين، ما عندي هواية ما شاء الله، أنا وجهي أبيض قدام الناس، كل الناس تحبني وتحترمني، الحمد لله والشكر. تكتب لي أنتي وشوفي نفسك ونصحي نفسك، وأنتي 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 وأنتي، تمام؟ دا تحكي على أخطاء القبل، والحمد لله أنا ما عندي أخطاء، عندي خطأ واحد هو نشر صوتي، يعني ما عندي أخطاء مثل ما دا تشوفون الأخطاء اللي دا تصير، ألف الحمد لله والشكر. عندي خطأ واحد، نقطة سوداء على قميص أبيض فقط عندي، والحمد لله والشكر مسحتها. وأرجو من الله القبول ومن فاطمة الزهراء والإمام الحسين عليه السلام. أما البقية يرضون ما يرضون يطقون راسهم بأقرب حائط يمهم، تمام؟ فيا بنات الله يخليكم، كافي تنمر. يعني أنا وحدة اليوم علقت لي نصحي نفسك تنشرين صوتك ولا شنو، أول شي قديم بعد شنو تنصحين نفسي؟ تجيني انت اليوم، هو انت نفسك انت باعي، انت نفسك اليوم اللي تقولي لي نصحي نفسك وتنشرين صوتك، انت نفسك كاتبت لي الله شنو هالصوت بارك الله بيك واحسنتي، ليش كنت مستفادة؟ المهم يا قلبي، هذه رسالتي، اتمنى توصل للكل، وهذا الفيديو اتمنى يصعد، تمام يا روحي؟ اني اعتزلت النشر الحمد لله، كنت على خطأ، كنت هذا الشي كان بالنسبة إلي صخام وجه، والحمد لله والشكر صخام الوجه جبت كريمة ووخرته. تمام يا بنات، تحياتي لكم.